هنيئا لك يا حليمة برفيع مكة، وهنيئا لك بمحمد يا أبا كبشة. ها كدت تعودين بيد فارغة وثدي جاف. نعم، لولا أن أخذنا على كره هذا اليتيم المبارك. انظري يا حليمة كيف امتلأ البيت خيرا وكيف سمنت غنماتك العشاوات أتعلمين أن الرعاة صاروا يقتفون أثري؟ والله والله لا نسلمه إلى أمه الآن أبدا إن رضيت يا حليمة